في هذا اليوم الذي سمعنا فيه هذا البيان الوافي الذي صدر من أكبر هيئات الإسلامية في العالم، وهي هيئة كبار العلماء في المملكة العربية السعودية. هذا لا شك أن هذا البيان المقصود منه الحرص على أنفس المسلمين والحرص على أبناء هذا الوطن والمقيمين فيه من انتشار هذه العدوى لهذا المرض الذي انتشر انتشارا سريعا في كثير من بلاد العالم. ولا شك أن هذا يعني يدل على يسر وحرص الشريعة الإسلامية على العناية بالمسلمين ودفع الضرر عنهم، والدين يسر ولله الحمد وليس فيه عسر. وما تم في هذا البيان الوافي الكامل غنية عن أن أتحدث أكثر مما فيه، فهو لا شك حجة على الجميع، ويجب الأخذ بها والعمل بما صدر فيه. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ لنا في هذا الوطن المبارك المملكة العربية السعودية مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك الصالح سلمان بن عبد العزيز أيده الله، وسمو سيدي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، الذين بذلوا جهود كبيرة جدا وجبارة في سبيل دفع الضرر عن أبناء هذا الوطن والمقيمين فيه من خلال الأعمال الكبيرة وتعاون جميع أجهزة الدولة للحد من انتشار هذا الوباء الذي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفعه عن المسلمين آجل غير آجل وعن البشرية كلها في أسرع وقت. ويهمني أن أشير إلى أن الوزارة ستطبق هذا البيان تطبيقا كاملا. وأيضا أشير أن في ملاحظة اللي هي مغاسل الأموات هذه ستبقى مفتوحة في المساجد التي فيها هذه المغاسل، ولكن المساجد ستظل مغلقة انفاذا لهذه الفتوى المباركة. فأماكن التي يغسل فيها الأموات ستبقى مفتوحة وتقوم بأداء الخدمة للجميع، ولكن بشرط أن لا يكون هناك كثافة بشرية فيه. يجب أن تحدد الأعداد الذي يدخلوا في هذه المغاسل حتى إن شاء الله لا نؤتى من خلال هذه الأماكن بسبب الكثافة أو التجمع البشري فيها. أيضا الصلاة ستكون في المقابر يهيأ فيها أماكن للصلاة على الموتى ودفنهم في المقابر، وهذا إجراء احترازي فقط. والحمد لله لم يكن هناك عندنا وفيات في المملكة العربية السعودية، وإن شاء الله نتفاعل بخير جدا أنه لن يحصل إن شاء الله بسبب هذا الوباء وفيات، ولكن هذا إجراء تنظيمي القصد منه وقاية المواطن والمقيم من الانتشار العدوى فقط. والحمد لله أبشر المواطنين أن الأمور طيبة، وأن الأعمال التي تتم الآن كلها حرص على حياة المواطنين وصحتهم والمقيمين في هذه البلاد، ولا هناك يعني شيء يخوف أو يعني شيء يرعب أو أبدا، إنما هذه إجراءات احترازية مثل ما ذكرت. وحكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين حريصة على كل مواطن ومقيم في هذه البلاد بأن ينعم إن شاء الله بالصحة والعافية. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم على هذه البلاد أمنها واستقرارها وعافية مواطنيها ومقيميها، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزي عنا خادم الحرمين الشريفين مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمين خير الجزاء، كما أسأل الله سبحانه وتعالى لأعضاء هيئة كبار العلماء التوفيق، وأن يجزيهم عنا وعن المسلمين خير الجزاء على ما أصدروا من هذا البيان الوافي الكافي. نعم دكتور عبد اللطيف، قد يفهم البعض هذا البيان بشكل متخوف أن الوباء قد انتشر بشكل أكبر. ما سلكته المملكة العربية السعودية في سياستها الاحترازية ضد هذا الوباء هو كما أسلفت في حديثي مع ضيف سابق بأنها تسبق انتشاره بخطوة، والحافظ هو الله عز وجل. صحيح. كلمة توجهها بهذا حول هذا المفهوم. أولا يعني الوقاية خير من العلاج، وهذا من باب توقي الوقوع في الخطر، وهذا دليل واضح على المدى العناية
الكبيرة التي التي تعتني به الشريعة الإسلامية، المحافظة على البشر من خلال دفع الضرر عنهم، ومن خلال التيسير في أمور الدين إذا كان هناك شيء من الضرر. وما تقوم به حكومة خادم الحرمين الشريفين وبقيادة مولاي خادم الحرمين الشريفين وولي عهد الأمين إنما هي أعمال استباقية فقط، وما تقوم كل خوف على المواطنين والمقيمين، لأنه إذا انتشر الوباء لا سمح الله يصعب يعني الاحتواء، ولكن ما دام الآن في إمكانية الاحتواء فإننا نتمنى ونسأل الله سبحانه وتعالى ليل نهار ألا إن شاء الله يمس بأي ضرر أي مواطن أو مقيم في هذه البلاد وفي العالم أجمع من هذا الوباء الخطير. والحمد لله المملكة أبشرك ولله الحمد في أحسن حالاتها وفي أطيب أوقاتها، ولم نشعر ولله الحمد بشيء من الخوف أو كذا، وإنما من باب الاحتراز وخشية على أبناء هذا الوطن والمقيمين فيه من الضرر فقط، وإنما هو احترازي. يعني الوقاية خير من العلاج، ويعني لا ينفع يا ليت في حالة لو فرط أحد في القيام بواجبه تجاه الاحتراز من هذا الوباء الفتاك. نعم. لكن أكرر أن الأمور طيبة والأمور مطمئنة والأحوال لله الحمد في أحسن حال، وكل شيء متوفر ولله الحمد في الأسواق، والناس ولله الحمد مطمئنين وراضين. وبعدين يجب علينا أيضا أن نكثر من الدعاء وأن نطلب من الله سبحانه وتعالى أن يرفع الغمة عن العالم وعن المسلمين وعن أبناء هذا الوطن، وأن يزيل إن شاء الله هذا الوباء عاجل غير آجل. والله الحمد جاء كثير مثل هذه الأوبئة وراحت والله الحمد بسلام، وإن شاء الله إن الله سبحانه وتعالى هو الحافظ وهو خير الحافظين. نعم. دكتور عبد اللطيف، في ظل هذه الحزمة من الإجراءات من الدولة وهذه التوجيهات من هيئة كبار العلماء، ما الواجب على المواطن شرعا تجاه هذه التوجيهات؟ أولا يجب عليه شرعا أن ينفذ ما يؤمر به من قبل الجهات ذات الاختصاص والعلاقة التي هدفها الوحيد هي المحافظة على صحته وعلى حياته وعدم التفريط في ذلك. ويعلم أن من تسبب في نقل العدوى لأي إنسان معافى بتفريط منه أنه سيتحمل إزره يوم القيامة. هذا مهم يجب أن نعنى به. وأيضا يجب أن نعلم أن ولله الحمد يعني الأمور في أحسن حال، ولكن يجب أيضا علينا أن نتعاون. إذا لم يكن هناك تعاون ويعني انضباط في العناية بتنفيذ جميع التوجيهات التي ترد من الجهات المختصة سواء وزارة الصحة أو وزارة الشؤون الإسلامية أو وزارة البلديات وغيرها من الجهات المسؤولة، فالمفرط أولى بالخسارة. يعني الدولة تعمل ليل نهار لحماية صحة المواطن وحياته والبحث عما يسعده، ولأجل ذلك إذا فرط إنسان فإنما يفرط في على نفسه، وأيضا مسؤول عن كل ما ينتج عنه من ضرر للآخرين، ولو لم يعاقب في الدنيا الله سبحانه وتعالى سيعاقب في الآخرة. نعم. دكتور عبد اللطيف، قبل أن أختم معك باختصار إذا سمحت لي، ما هي الإجراءات التي ستتخذها الوزارة تجاه من لم يتقيد بما وجهت به هيئة كبار العلماء؟ أولا أنه ولله الحمد كل منسوب وزارة الشؤون الإسلامية من أئمة وخطباء ودعاة ولله الحمد ملتزمين، أكاد أجزم أنها نسبة يعني تقارب النسبة المئوية. والخطأ وارد والتقصير ممكن يحصل تقصير من أحد، ولكن لن تتسامح الوزارة بأي حال من الأحوال ولن تقبل أي عذر من الأعذار في عدم تنفيذ ما صدر بيان هيئة كبار العلماء وما صدر من توجيه من حكومة مولاي خادم الحرمين الشريفين. القصد المصلحة العامة ومصلحة الجميع مقدمة على هوى فرد واحد أو نحو ذلك. فالوزارة ستكون في موقف يعني قوي، ويجب عليها أن تتخذ الإجراء المناسب والحاسم أيضا والسريع. نعم. إذن كان معنا عبر الهاتف معالي الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ وزير الشؤون الإسلامية، شكرا لك.